فأبت السماوات والأرض والجبال حملها، لم تسبق بقرابة في رحم، ولا بسابقة في دين. هو صاحب السر العظيم والمولد الكريم، هو سيف الله المسلول، فكان ومحمد من شجرة واحدة أذهب الله عنها الرجس. يقاتل على التأويل، ولا تأخذه في الله لومة لائم. قد وتر فيه صناديده، والمذكور في سالف الأزمان. فالق هامة الكفر، أمين الله على كتابه، والقيم بدينه، والحافظ لآياته. والمجاهد في سبيل الله. رفعت الأقلام وجفت الصحف. اللهم من كنت مولاه فهذا علي مولاه.